الزمالك يسقط ثانية وتعادل تاني على التوالي مع البنك الأهلي. طيب خلينا نتكلم بقى شوية فنيات. يعني الزمالك النهاردة لعب بخطة المدرب نفسه أعتقد أنه ما يعرفش هو لعب بيها إزاي. بيلعب من غير وينجات، والله بيلعب من غير وينجات نهائيا، بيلعب من غير صناع ألعاب لأنه حاطط صناع الألعاب وينجات، فالوينجات دول مش قادرين يجروا لأن ده مش شغلهم أساسا. تمام. قلتها في الفيديو اللي فات وهقولها في الفيديو ده، الزمالك ما عندوش مدرب بسيره، ما بيعرفش يدرب. هو مش شغلته. هو كان قاعد قالوا له تعالى درب، جه. لكن هو كمدرب لا، هو صفر تدريب. تمام. ما بيقراش الملعب. فرقتك جابت جون في الدقيقة 92 مش عارف يدافع. والله تخيل مدرب مش عارف يدافع، مدرب حتى ما بيعرفش يكلم لاعيبته. دونجا ما عرفش بتعمل ايه. تعال بقى نتكلم شويه. الفار رجع الكوره ضربه جزاء للبنك الاهلي، تمام، وهي ضربه جزاء فعليا ما فيهاش اي كلام. بس خلينا بقى نبص على الكوره دي كده. دي في الشوط الاول مش ضربه جزاء. عايزين نشوف بس معلش معنا، خد حقك وحق زي ما الفار طلع كويس جدا وابن حلال ومحترم قوي. دي مش ضربه جزاء في الشوط الاول؟ ولا هي بترجع ازاي؟ ولا الفار بيشوف حاجات وحاجات تانية؟ لا، انا موافق ان عليها ضربة جزاء، وحقك والله، وحقك وما اتكلمتش فيها. دي مش ضربة جزاء ولا ايه؟ ولا الفار بيشوف حاجات وحاجات تانية؟ قلنا من الاول هي مسرحية، مسرحية حلوة قوي. الزمالك النهاردة ما لعبش ب 10 جنيه. تمام. من بعد ما جاب الجون ووقف ورا زي ما تقول ايه، انا مش ههاجم تاني. المدرب قال لهم ارجعوا، ما حدش يهاجم، انا ما عنديش حد يهاجم. دي كانت النتيجة، ان انت دخل فيك جون فتقدمت فبرضه اتعادلوا معاك. الفار ظلمك زي ما بيظلم فرق كتير، وزي ما هيظلم فرق كتير، وزي ما ماشي على منظومة معينة هو ماشي عليها. ما بيشوفش اللي ليك، بيشوف اللي عليك. خلونا بقى نقيم اللعيبة الفترة دي. يعني الفقرة دي انا بحبها قوي والله، فقرة تقييم اللعيبة. عواد 8/10. حسام عبد المجيد 7. حسام عبد المجيد 7. الزناري 7. بنتايج النهارده مش هو، محمود بنتايج 5/10. عمر جابر 6/10. خط النص دونجا 2/10. محمد شحاتة النهارده ما كملش كتير 5/10. عبد الله السعيد اشتغل بعد خروج ناصر ماهر لان بقى اتحرر وبقى يلعب في نص الملعب في مركزه اساسي 6/10. ناصر ماهر 3/10. ناصر منسي 8/10. سيف الجزيري 3/10. والله ما عارف، والله ما عارف اقولها لك ازاي. انت مدرب ما بتشوفش، مدرب مش موجود. الزمالك بيلعب من غير مدرب فعليا والاداره ساكته عادي. هنعمل ايه؟ بدل ما انت يعني تبقى عندك حميه انك تكسب اللقاءات عشان تعدي وتصعد افريقيا، لا انا مش قادر العب والله، حتى مش قادر ادافع، مش قادر اهاجم، مش قادر اعمل اي حاجه. ما بقراش ملعب، ما بقراش، ما بعملش. انت كمدرب بتعمل ايه بره؟ ده لو جابوا اي حد من الشارع يدرب الفرقه هيدربها احسن من كده. انت ولا جمل ولا تكتيكات ولا اي حاجه بتتعمل في الارض، فانت ايه لازمتك كمدرب؟ انا بس عايز المدرب ده بيجي مع جمل، مع تكتيكات، مع حاجات لازم ينفذوها، ما حدش بيعمل حاجه وانت نفسك ما بتتكلمش. مش عارف لغايه امتى هنفضل في الشلل اللي احنا فيه ده.